السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. انتما كتشاهدوا الفيديو ديالي اليوم البنات. جبت لكم حلوه كلاصي بالمناسبه عيد ميلاد راجلي انا. المهم البنات ندوزو المقادير والطريقه ديال التحضير. المهم البنات عندنا 3 ديال هيرنيس ولا سابلي ولا اللي كان مهم بيمون، وعندنا 2 ديال ايو ولا اوريو اللي لقيتو كندير الاشارات بالمجان. وعندنا معلقه كبيره او معلقه ونص ديال كروستيون، يعني راه معروف انا راه عندي ندير معلقه ونص اختياري. لقيتي ديري ما لقيتيش ما تضليش. لقيتو اللوز الزبيب، يعني ديروا اللوز ديروا الزبيب ديروا داكشي اللي متوفر عندكم البنات ديروه. وعندنا كاس حتى نص، نقول انا غندير غير نص كاس ديال الحليب. عندنا بيموات غنشدوهم غندقوهم. نتوما عندكم الماكينه ديروا بالماكينه. انا عندي المهراس، انا ما عنديش الماكينه هذا المونينكس، انا عندي المهراس باش غادي ندك، يعني ندق وندردك. انا ماشي غنقول لكم لا ديروا المهراس يعني عندكم دقوا هذا، انا راه ما عنديش الماكينه ديك هذا مونينكس ما عنديش داكشي علاش غادي ندقوا. والله تيجي مفرتاد، راه ما تحقروش ليا الدلاك هذا اش كيقولوا له، يلا مشات ليا سميتو، يلا تفكري المهراز، سميتو المهراز. كاين تيكون ديال البلاستيك، كاين انا عندي هذا ديال الحديد يعني قديم، قال عليه قديم. عندما مسكينه قديم عاقسه ونعرف. المهم كيما شفتوا البنات غادي ندقو هكا كامل. غنحاول ماشي نفرطو بزاف باش يبقاو فيه، حتى ملي نطحنوه في المونينكس ما تطحنوش بزاف باش ما يجيش بحال ما يجيش رطاب. حنا بغيناش رطب، بغينا تبقى فيه داك، بغينا يبقى ما حرش ما رطب، يعني بين ومين ايميك. المهم البنات انتما معايا ما تزابيوش، خليكم هنا، خليكم موانسين معايا، ولا جاكم الناس خدوا شي قهوه ايوا تركضوا معايا يلا. هنا البنات غادي ندير سابلي وهيرنيس ولا اللي لقيتو، غندير ليه ندير ايون تا هو دقيتو كيما شفتو، تا هو دقيتو بالمراس. وغادي نزيد عليهم الحليب باش نجمعو. الا كان عندكم في هذه المرحله، الا كان عندكم اش كيقولوا له نيسلي ديال الكراميل تا هو زوين، كيعطي مذاق زوين. انا درت الحليب، بغيت تجيني حليوه رخيصه. كيقول لك لبس قدك. المهم كنقول لكم
شنو ديروا؟ انا درت الحليب، تتعجبني بالحليب، ونيت اللي ما شريتوش. يعني راكم عارفين البنات، نيت اللي غالي وتقام عليك الحلوه بزباله فلوس، لا ما نديروا الاتصاد. المهم غادي نبقى نزيد الحليب بشويه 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 بشويه. انا هنا غادي يكفيني نص كاس اللي غادي يكفيني. هنا البنات انا غادي ندير المول اللي كيتحل من الجناب. هذا المول اللي غادي ندير كما شفتوا راني درت القاع ديالو بالسلوفان باش ما تلصقش ليا، باش ما يلصقش ليا بالمو ديالي فيها. شفتوا البنات من بعد ما درت الطبقه الاولى في المول ودرت عليها تمشي لي داك السميه ديال درت عليها كروستيون. غنخليها على جنب وندوزو لتحضير كريمه كلاص، يعني بمرحله. خليكم معايا. المهم عندنا 4 ديال دانونات ديال الشوكولا غني، الله يغنينا ويغنيكم يا ربي. وعندنا 2 ايو، يعني حتى هنا غادي نخلي، ما غادي نقطعوا طريفات وغنديروا على الكريمه باش تجيني داك الطريفات هكا كيداروا. انا عندي كريمه درت ديال هاني، يعني صونف لا فانيلا، ماشي ديال شوكولا ولا حامض ولا، يعني الا لقيتو ديال شوكولا خذوا ديال الشوكولا. انا ما الا لقيتو كريمه ديال شوكولا ما ديروش الكاكاو الكحل. وعندنا 2 معالق ديال الشكلاط شديتو شديت الشكلاط وحكيتو بالحكاكه باش دغيا يذوب معايا في حمام مريم. وعندنا 2 معالق كبار ديال كاكاو ومعلقه ونص ديال كاوبيل اللي كنديرو مع الحليب وراكم عارفينو. وعندنا 5 د الكيسان ديال الحليب. انا غندير 4 البنات. وكل يقولك لا بزاف هذا، لا البنات انا الكريمه والله الا كتنجح معايا ب4 ديال الكيسان. كاين اللي كيدير فيها غير 2 كيسان ملي نضيع انا. وعندنا الجيلاتين، ورقات الجيلاتين، درت 2 ورقات جيلاتين، درت فيهم الماء سخون وخليتهم حتى يطلقوا على خاطرهم وغادي نصفي داك الماء. المهم البنات اول حاجه غندير قبل فاش غتخلطوا الكريمه خلطوها بشي حاجه انوكس وتكون مجمده، حتى انا مجمده غتكون في الفريغو باش تشد داك البروده. المهم البنات اول حاجه درت كريمه، وغاد الكريمه انا الكريمه كتجيني مسوسه. المهم السنيده هنا اختياريه، غادي نزيد 2 معالق، لا غنزيد 3 د المعالق ديال السنيده، حيت في الاخر غادي نزيد معلقه. جاتني الكريمه بس ناقصه حلاوه. والكيسان هانتوما البنات شفتوا الكاس الاول، هذا الكاس الثاني، وهذا الكاس الثالث،
ومن بعد ما خلطت مزيان بالخلاط الكهربائي، هنا عاد كنزيد الكاس الرابع، كنزيد بشويه بشويه البنات بحال اللي كنطلعوا المايونيز بحال هكاك، يعني كنزيدو الزيت بشويه بشويه بحال هكا. كان هاد الكاس الاخر باش كتزاد ليا الكثافه ديال الكريم ديالنا. هنا البنات من بعد ما خلطتها بالخلاط الكهربائي مزيان لمده 4 ساعات، يعني البنات يعني كل ما طحنتوها مزيان كل ما كتنشف معاك الكريمه مزيان. غادي نشدها غندير لها السلوفان وغادي نديرها في الفريغو ونخليها واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق في الفريغو حتى تشد في راسها. ملي غنخرجها غادي نعاود نطحنها كما شفتوا. هذا هو اوريو فرقتوه على 4 باش غادي ندردرو فوق الكريمه. انتما البنات كي قلت لكم خليت الكريمه ديالي 5 دقائق حتى 10 دقائق، انا خليتها 10 دقائق في الفريغو وغادي نعاود نطحنها بالخلاط كهربائي تون خلاط الكهربائي. سمحوا لي على البنات انا ما نعرف، المهم انا عزيزه ليا الضحك، عزيزه ليا التخشاب. المهم خليكم معايا نعاود نقولها ما تزعطيوش. وفي هاد المرحله البنات خلطت دانون مع الكاكاو مع كاوبيل وخلطتهم مزيان غير هكا بالمعلقه، وغنضيف في الكريمه ديالنا.
وهنا البنات درت الجيلاتين مع الشكلاط، داك 2 معالق ديال الشكلاط اللي حكيت دوبتهم في حمام مريم، وزدت عليهم معلقه صغيره ديال الزيت الرميه، وزدتهم على داك 2 وريقات ديال الجيلاتين اللي وريتكم. غادي ندير هاد المرحله هي الاخيره، وغادي نضرب مزيان حتى ينسجم الخليط ديالنا. انا درت درت بيمو. نتوما البنات هنا فين قلت لكم اللوز ولا القرقاع ولا ناس تقدروا ديروا اللوز القرقاع الزبيب يعني اكسترا، يعني داكشي اللي كيعجبك واللي تمنيتي ديريه هنايا. كاين اللي كيدير حتى الطرفه ديال الفواكه، طرفه البنان، الفريز، يعني داكشي كيبقى على حسب الذوق. البنات من بعد ما عمرت المول ديالي بالكريمه غطيته بالسنوفه، غادي نخليه ليله كامله يبات الليل كامل في الكونجيلاتور او فريغو او الثلاجه، يعني يبات
ولا يعني غير ولا بغيتو تخليوه غير ساعتين 3 سوايع 4 سوايع تحسوا به جمد صافي تقدروا تخدموا به. هنا انا عندي هاد الشبيكه ديالي العجيبه هي اللي باش غادي نحط فوقها الحلوه وغندير عليها الكلاصاج ما شاركتوش معكم. الكلاصاج درت فيه نص كاس ديال الحليب وورقه ديال الجيلاتين ومعلقه كبيره ديال الكاكاو ومعلقه ديال الزبده. هادشي اللي درت فيها البنات، ما درتش حتى شي حاجه، يعني الكلاصاج كيكون معروف. صافي البنات كما شفتوا داك الشبيكه اللي وريتكم، انا عندي داك الشبيكه كاين اللي عنده داك فين كيحطوا الحلوه وكيصفيو يعني داك الشيء كله كتقدري تحطيها غير فوق الصينيه ولا فوق شي زلافه هكا عاليه او تحطي ديري على الكلاصاج. تقدري كاع تيفيتي هاد الكلاصاج ما ديريش كاع، يعني داك الشيء تيبقى على حسب الذوق. هنا البنات انا من الجناب زوقتها بفيرميسي كحل او فيرميسي صفر. يعني انا عارفه ان الدريساج عندي على قد الحل، ولكن قال لك انا مزوق من برا اش خبارك من داخل. انا داكشي ما تنزوقش باش يعني كلشي البنات على البنه خاصها تحضر، يعني ما تبقاش تلعبوا على الزواق هاي كنضحك البنات الزواق هو كلشي، ولكن انا الدريساج ما عنديش معاه، ما عرفتش علاش داكشي من عند الله. كنبغي ندريسي كنبغي نحلق ولكن ما كنعرفش. المهم هادشي اللي عطا الله والسوق غادي ندير لها هيرنيس، غندير لها هيرنيس كروستيون من الفوق. انا زوقتها بكروستيون او فيرميسي كحل او فيرميسي صفر. هادشي باش زوقت وكتبت بالبرا ديال السبيطارات هذا كيفاش كتبت. كاين اللي غادي كاين داك اللي كيكتب بالميكا، انا كتبت بالبرا كتعجبني فيها الكتابه. المهم البنات خليوكم معايا، نرجع معكم في اخر فيديو. المهم البنات هنا ساليت الحلوه تتجي بنينه البنات، تتجي خطيره وخفيفه وظريفه ورخيصه، يعني ماشي شي حلوه اللي غاليه، ولكن في نفس الوقت كلاص كتجي هائله، كتجي بنينه. يعني شكرها ليا راجلي بوركيبي شكرها عجباتو اول مره تعجبو شي حاجه ويقول لي شكرا. انا راجلي من داك النوع اللي ما تيقولش زوينه، يعني ما تيقولش زوينه، ما تيقولهاش، قليل في كيقولها. هادشي اللي عطا الله المهم البنات تسناوني في الفيديو الثاني من مور هذا ان شاء الله غادي نبات فيه انا وراجلي. المهم ما تنساوش بارطاجيو هذا الفيديو مع العائله ديالكم ومع الصحاب ديالكم، او جيم او كومونتير او تابوناو باش يوصلكم كاع الجديد. بسلامه وشكرا.